فاطمة الزهرة ام الحسن والحسين، انا واعديتك قلت لك منا للوحه ما تيه شموعك. تقولين يا فاطمة الزهرة ام الحسن والحسين المظلومة، والبارحه وفاتك انا ما ادري مريضه. انا اطلب منك طلب يا فاطمة الزهرة، هالمرة مو للبنات ولا الواحد مريض، اذا تحمين سيد مقتدى من الهافين ومن الخياس من الماعتهم بخت، وجميع بنيه بيت بيت، لو شاب لو زلمة كبير لو صغير، كل ما نجيب طاري سيد مقتدى برديه ويحكي عليه ويعلق له، نوب يسوي له قرون، نوب كل شيء ادري، انا كل شيء ادري وحافظه العرب ساعة ساعة. اريد من بخ السيد الصدر، انا نخيته على وحده وموتها ما لحق عليها الطبيب، ونخيته على الثانية وما لحق عليها الطبيب، ونخيته على الثالثة وقطعوا الفرخ ببطنها، ام مكينه هاي ثالث طفل يطلعون منها ام مكينه، سبتها بفاتحة.